الخطيب ما هو اللي خرب النادي. هوريك بقى مين اللي خرب النادي. الورقه والقلم، المستند، ولو اتكلمت تاني هديك بالجزمه، تاني بالجزمه على طول. شتيمه. تشتمني انا؟ تشتمني انا يا ابن الكلب يا واطي؟ تشتمني انا؟ هوريك بقى انا خيري عليك وعلى الزمالك وكل اللي اتعمل في النادي ده بفلوس مرتضى منصور. زي ممدوح عباس ضحك عليكم، انا دافع 200 مليون. كل اللي شايفينه في النادي ده. اصل الموضوع هشام افندي نصر طلع مع الواد العبيط لهبل المتجنس السعودي الاقرع، مع احترام كل القرع، في اقرع نظيف، في اقرع وسخ. ما هو زي عم حسن خارة. وفي انا وانت لازم تترجم. ايوه عمرو اديب. ووريك عمرو اديب قايل على المصريين، قال لك اوسخ ناس مرتضى منصور. ولازم تعرفوا ان اللي قدم البلاغ ده في الارض دي بتاعت نادي الزمالك هو المعزول مرتضى منصور. هيموت الراجل. الغل والحقد اللي بيقول لك بحب النادي وعمري النادي انا وعيالي، انت وعيالك دمرتوا النادي يا مرتضى، وانا ما بخافش منه. انا من 20 سنه قلتها له ما بخافش منك، ومحدش لازم يخاف من مرتضى منصور. يقول لك ايه احنا مستنيين اما نشوف البلاغ. هو مين اللي عامل بلاغ؟ لازم كل زملكاوي يعرف مين بيوقع في الارض، ومين عايز الخراب للنادي، ومين بيكره النادي، ومين الحقود، ومين اللي حس انه معزول. احنا لبسناه الطرح في سنه واحده، لبس الطرحه وماشي من النادي وماشي من المجلس، ومصر اتخلصت منه هو وعياله. اخلصوا من مرتضى منصور، ما تخلوش مرتضى منصور يجري وراكم. اتفرجوا على البيان القذر اللي مطلعه مرتضى منصور يرد على الكلام بتاع مجلس إدارة النادي. مرتضى منصور لازم ينتهي. مرتضى منصور فكرة غلط. مرتضى منصور فكرة ابتزاز. مرتضى منصور مش لازم يأثر على نادي الزمالك. انت مع مين؟ انت عايز ايه؟ انت مع الشرعية؟ الشرعية المجلس اللي موجود، الناس المحترمة اللي موجودة. ده راجل ودانا في 60 داهية، وانا قلت الكلام ده في عهده وهقوله تاني وتالت، ولا يهمني بنكله ولا يساوي حاجه عندي. انا اللي اعرفه انه خان النادي، انه خان الجمهور، انه حط سكينه في ظهر نادي الزمالك علشان يبوظ الارض ويعمل بلاغ ويقف ويعمل. كانوا بيستخدموه زمان عشان يعمل الحاجات دي، دلوقتي ما حدش بيستخدمه وما حدش عايزه، وهو ما يساويش حتى الورقه اللي هو كتب عليها الكلام ده. يا جماعه الراجل ده بيطلع كل يوم بيقول للدوله المصريه ان الانتخابات بتاعته كانت مزوره، بيتهم الدوله المصريه انها زورت انتخابات مجلس النواب. ما تردوا عليه، ما تعملوا له حاجه، ولا هو مسنود؟ ارجع تاني واسال مين اللي بيسند مرتضى منصور في البلد؟ هو مرتضى منصور اقوى من نادي الزمالك؟ نادي الزمالك عايز يعيش، نادي الزمالك عايز يتقدم، نادي الزمالك خد خطوات واضحه، نادي الزمالك بيسدد الديون الزفت الزباله اللي عملها هو وعياله، اللعيبه الكسر والعمولات اللي خدها. احنا مش عايزين كل شويه حد يقول لك ايه مش عايزين. ليه مش عايزين تتكلموا؟ ما تتكلموا وتقولوا مين اللي بيدمر نادي الزمالك، مين اللي. لو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك وفعل الجرس. صوت الترند دائما يوصل لك الصورة كاملة.